انتو حوراء متعاركات وهاي؟ بعدين ليش تبكين؟ اشو هاي حوراء يوميا تغزلني ويوميا يقولوا فصلية، انا مرت اخوك لا فصلية ولا شيء. والله خطيه. خطيه، إيه. اثنيناتهم واحد وانت. هي اخوي، انا ما عندي ذنب، والله العظيم ما عندي ذنب. كان انطيني صح. حبيبتي، لا تفهمي شيء، انت وحدة من عائلتنا وانت مرت اخونا، ما اعتبر كنت مرت اخونا. انت لا كبيرة، انت عقل تفتهمين، المفروض حتى ما تعتمدين عليها. انت وعدتيني وانت تدخلي لاهلك وزوجك، وهاي ما راح اكون لا زوجي ولا اهلي. البت دي شكلها ما بتعرفش عربي. ما كان قصدي، بس يعني انا كلش ضايجة ومالي خلق وذبت حركتي بيك. انا ساكتة ومتحملة. تواسط ما ادري. لا عادي، لا تقولي لاخوي. عادي حبيبتي، مهما نكون انت اختي وثلاثي واخر عتاد اخوك، انت اختي صغيرة. والله لحد الكمر عندنا. يصدق اخوي عليك؟ لا والله، لا اخوي ولا اهلي ولا اهلك، مهما نكون احنا نبقى اصدقاء. وانا اسفة وشتك. لا حبيبتي عادي. ظن حلو خليجة وابن الحنان، والله مشتاق الحنان زمان. شباب، طبعا اشكر الكادر التصويري.